يطلع يجري بره البيت، لكن بعد كده بيشجع نفسه وبيرجع يدخل من تاني للبيت، وبيقول لنفسه إن أمنيته اتحققت وإن عيلته كلها اختفت، وبيفضل يحتفل وبيلعب بحاجة أخوه باظ، وبيقعد يتفرج على الفيلم اللي بيحبه وبياكل الأكل الممنوع منه. وبعدها بنرجع للطيارة. بتحاول مامة كيفن إنها تفتكر لو كانت ناسية أي حاجة، زي مثلا قفل الباب أو الغاز، لحد ما بتفتكر إنهم نسيوا كيفن، وبتحاول العيلة كلها إنها تهديها. لكن بنرجع لكيفن اللي بيلعب وبيتزحلق لبره البيت. وبالليل بنشوف العصابة اللي عايزة تسرق البيوت بتخطط لسرقة البيوت اللي موجودة في المنطقة، وقررت إنها تبدأ ببيت كيفن عشان كان مليان حاجات غالية، وبيشوفهم كيفن من ورا الإزاز وبيجري يشغل النور، والعصابة بتخاف وبتجري بسرعة وبتفتكر إن في حد موجود جوه البيت. وبعد كده بنرجع لأسرته اللي بتوصل فرنسا. أول ما نزلوا من الطيارة بيجروا على أقرب تليفون، وبتحاول مامته إنها تتصل بالشرطة عشان تبلغهم إن كيفن موجود في البيت لوحده.